أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحيها والقمر إذا تليها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحيها والقمر إذا تليها والليل إذا سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. والسماء وما بنيها والأرض وما طحيها ونفس الله حياكم الله. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقويها قد أفلح من زكاها. الله أكبر ما شاء الله. سبحان الله. وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها بعث أشقاها الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها ما شاء الله. فكذبوه
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسويها الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. ولا